اشلحي ثيابك واعطيني اياهم لاغسلهم، وانت بتنتقي وانا بحمم لك شعراتك بالشامبو، ماشي؟ بتحمميه بالشامبو؟ ايه. وانت بدك تضلي هون؟ مشان ساعدك مو اكثر. ليش هيك لحشتيهم؟ بدي اغسلهم واكويهم، يلا اشلحي. بس مغسولين. غيرت رأيي، ما في مجال لتغيري رأيك. وقفي وقفي لحظة، لوين رايحة؟ وقفي. ايه اتركيني، رح تشقي لي اواعيي. لك شو على كيفك، ما تتحملي. إيه؟ هاي المي السخنة مشان مين؟ بدك تحممي غصبا عنك. يلا وقفي هون لشو؟ لحمام السوق باسطنبول، شو هذا؟ يلا اشلحي. ما بدي اشلح، فهمتي؟ ايه مو على كيفك. عم ما عندك. ما بدي اتحمم. ما بدي اتحمم. لك قربي لهون، ما رح تطلعي من البانيو قبل ما تتحممي، فهمانة؟ ما بدي اتحمم. هيك بتتعاملوا مع الناس. ما بدي اتحمم. العمى على طلع منك. يا ربي منك عم تكركريني. خلصنا. قلت لك ما بدي اتحمم. لك اسكتي. عم تضربيني يا حقيرة. وقفي وقفي خلص. لك بعدي عني بقى. لك شو بك جاني؟ هي فوق ماني عم حمم.